واحد الدولة عربية والله الجامع هذا كبر منها. يقول لك صاحب الجلاله المعظم، ماشي غير الجلاله برك، الجلاله المعظم. لو كان تكسل يديك هكذا تقيس الحدود منا ومنا. صاحب الجلاله المعظم، القاب مملكة في غير موضعها كالهر يحكي انتفاخا صولة الأسد. عندنا عمر بن الخطاب كان يقولوا له صاحب الجلالة ولا صاحب الفخر، ياك راح هو اللي يفتح القدس. القدس كي وصلوا إليها المسلمين قالوا نشرطوا يجي الشاف تاعكم، الرايس تاعكم، يجي يستلم المفتاح. راح على حمار ولا على داب مجراب ولا شوف هو والخديم نتاعو والحمار. قال له لو كان نركب انا وانت تمشي ظلمتك، لو كان تركب انت وانا والحمار نمشي ظلمتك، لو نركبوا فوق الزوج فوق الهيشه هذا ظلمناه، اما لا نمشي انا كيلومتر ومن بعد تركب انت كيلومتر ومن بعد يريح الحمار كيلومتر. يديرها امير المؤمنين، يديرها خادم الحرمين الشريفين، يديرها صاحب الفخامة، والله ما يديروها اقسم بالله. وكي وصلوا للقدس شكون اللي كان راكب؟ البروتوكول تاع عمر بن الخطاب. وعمر بن الخطاب يضرب على رجليه مسكين. ها ما علاش يكرهوا الاسلام؟ لان الاسلام دين تاع الرجال، ماشي تاع المخنثين، ماشي تاع جماعة ال fromage gruyère ولا واش نسميوه. اذا ما تكونوش رجال ما ربي ما في غنى عنا وعن جميع الخلايق.